لو كانت تقول هذا الدعاء بعد صلاتك يغفر الله لك ذنوبك ولو كانت مثل زبد البحر. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سبح الله دبر كل صلاة 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33 فتلك 99 وقال تمام 100: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. غفرت خطاياه وإن كانت مثل